السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال التغوى كوميرسيال ديال السيمستر 4 بارتي 11 اللي غادي نبدا به شابتر جديد في الكور اللي هو الشابتر ديال الدغوا دي سوسيتي لي سوسيتي كوميرسيال او ماروك. هذا الابيزود الاول ديالو. دونك بوغ هاد لو شابتر ديال لي سوسيتي كوميرسيال au Maroc, je vais faire plusieurs choses concernant le droit de société au Maroc. Donc أول partie نبداو بها قبل ما نهضر لكم على لي سوسيتي كوميرسيال au Maroc شنو هما لي فورم ديالهم كاينين. دونك افون ضروري نبداو نعرفوا سي كوا لو كونطرا دو سوسيتي. حنا كنعرفوا بان une société est un contrat par lequel deux personnes ou plusieurs mettent en commun leurs biens, leurs actifs ou leurs apports pour partager des bénéfices. Donc, une société, il y a le contrat. Donc, avant, on c'est quoi un contrat. Donc, pour être juridiquement valable, باش تكون جيريديكمون فالابل واحد لو كونطرا دو سوسيتي ديال سوسيتي، لان قلنا اون سوسيتي هي واحد لو كونطرا. باش تكون هاد لو كونطرا ديال سوسيتي فالابل خصنا واحد 3 ديال لي كونديسيون، 3 ديال لي كونديسيون اللي هما تري امبورطون. هاد لي كونديسيون هما اول حاجه ريسبكتي لي كونديسيون جينيرال ديفيني باغ l'article 2 des droits, des obligations et des contrats relatives à la validité des conventions. Le contrat est une convention. Deuxième condition, contenir les 4 éléments spécifiques du contrat de société. Troisième condition, doit être accompagné des formalités énumérées par la loi, les signatures de statut, la publicité, l'immatriculation de registre commerce. C'est déjà dans le livre de droit commercial. Donc, Inch'Allah, في هذا الفيديو ديال اليوم حتى شي خصو لي ديتاي في الاكسبليكاسيون. لي فيديو ديال اليوم ان شاء الله غنهضر لكم على الكونديسيون الاول ديال الفاليديتي جوريديك ديال واحد لو كونطرا دو سوسيتي. يعني واحد لو كونطرا دو سوسيتي يعني واحد دي زاسوسي اتفقوا بيناتهم باش يديروا واحد لو كونطرا باش ياسسوا واحد يديروا لا كرياسيون ولا لا كونستيتيسيون ديال سوسيتي، خاصهم دي كونستيتيسيون. اول كونديسيون هو كونديسيون كونسيرن لا فاليديتي ديال لو كونطرا دي سوسيتي. واش هاد الاتفاقيه ديالهم، واش هاد العقد ديالهم باش يكون فالابل، خاصنا اول كونديسيون هو ريسبكتي لي كونديسيون جينيرال ديفيني بار l'article 2 دي droits, des obligations et des contrats relatifs à la validité des conventions. شنو هما هاد لي كونديسيون؟ هاد لي كونديسيون هما 4. عندنا le consentement, la capacité, l'objet de la société et la cause de la société. نبداو اول واحد اللي هو لو كونسونطمون. لو كونسونطمون ولا الرضا ولا التراضي. يعني سي كوا لو كونسونطمون؟ لو كونسونطمون هو implique l'accord de volonté entre les associés. يعني خاصو يكون واحد الاتفاق، واحد التراضي entre هاد لي associés باش يديروا هاد لو كونطرا ديال سوسيتي. يعني بعباره اخرى ممكن نقولوا لو كونسونطمون يعني كيعني بان لو كونطرا دو سوسيتي ne doit pas être entaché d'un vice de consentement. يعني ان هاد لو كونطرا ديال السوسيتي خاصو يكون فيها الكونسونطمون التراضي، يعني لان هاد لي اسوسيي راه عندهم واحد لو فولونتي باش يكونوا اسوسي باش يديروا هاد الكونطرا هادي. خاص ما يكونش واحد لو فيس، واحد العيب اللي كيضر الكونسونطمون. دونك شنو هما هاد لي فيس؟ هاد لي فيس هما 3. عندنا اول حاجه ليغور، عندنا لو دول، وعندنا لا فيولونس. يعني ملي كنقولوا لو كونسونطمون يعني التراضي خاص ما يكونوش هاد 3 ديال الحوايج. اول حاجه ليغور. C'est quoi l'erreur? Parce que le consentement, l'erreur peut être la cause de l'annulité du contrat de société
دون دو كا، يعني راه ليغور يقدر يكون سبب باش تانيلا هاد لو كونطرا ديال سوسيتي. يعني مثلا واحد شي زاسوسي دار واحد لو كونطرا باش يأسسوا واحد لا سوسيتي، ولكن لقينا واحد ليغور في الكونطرا ديالهم، دونك هنايا هاد الكونطرا ديالهم كتلغى. اول حاجه ليغور سير لوبجي دي كونطرا، يقدر يكون واحد ليغور في لوبجي ديال لو كونطرا. اكزومبل مثلا ان اسوسيي adhère à une société de personnes، هو منتمي لواحد الشركة دي بيرسون، سواء سوسيتي اون كوليكتيف ولا سوسيتي اون كومونديت، ولكن هو كان كيسحاب ليه بلي هو اسوسي في انساغل. شنو وقع واحد ليغور، هو انه كان كيسحاب ليه ان هاد الشركه هذه هي صغر، ولكن في الحقيقه الشركه ديالو اللي هو منتمي ليها غير سوسيتي دي بيرسون. دونك هنا كاين ليغور، يعني ليغور ستادير كو كاين واحد ليغور في لوبجي ديال لو كونطرا، دونك هنا هاد الكونسونطمون كيتانيلا ما كيبقاش فالابل. دوزيام كا هو l'erreur sur la personne avec qui l'on contracte lorsque la considération de la personne est déterminante. يعني واحد l'erreur في داك لي بيرسون حنا ملي نديرو مع الكونطرا باغ اكزومبل، حنا ما كناش بغينا هاد الشخص ولكن درنا مع شخص اخر، دونك هنا الكونسونطمون ما كيبقاش خدام. ثاني فيس اللي كيدير لو كونسونطمون في واحد لو كونطرا ديال سوسيتي هو لودول. لودول شنو هو لودول؟ لودول est toute manœuvre frauduleuse ولا لا tromperie ولا المونسونج، مثلا الكذب، التحايل، الغش، هادو كلشي كيتسموا دول. dont une personne utilise pour tromper une autre. واحد الشخص كيستعمل لودول باش يحتال على واحد الشخص اخر، سواء تستعمل الكذب ولا الحيال ولا الخداع ولا هكا. لودول كيتعتبر بانه كوز دو نوليتي دو كونطرا، يعني ملي كيكون واحد الاكت ولا مثلا واحد الجيست لي فرودولوز ولا واحد المونسونج ولا واحد لا ترومبوري، واحد الغش ولا الاحتيال، مثلا جاب واحد الشخص ودخلوا معاهم في الكونطرا ديال لا سوسيتي ولكن كذبوا عليه باغ اكزومبل ولا داروا ليه الخدع والاحتيالات، هذا كيتعتبر كيؤدي لانيلاسيون ديال لو كونطرا ديال لا سوسيتي. troisième vice pour l'annulité ديال لو كونسونطمون هو لا فيولونس، العنف، سواء الفيولونس مورال ولا الفيولونس فيزيك، سواء العنف اللفظي ولا العنف الجسدي. يعني بعبارة أخرى لا فيولونس هو واحد البريسيون sur une personne raisonnable pour l'obliger à contracter contre son gré. يعني مثلا كيكون واحد لا فيولونس، تنقول هاد الشخص كنجيبو بزز منه وكنقول ليه الا ما سنيتيش في هاد الكونطرا كنتي معنا اسوسي شنو غيوقع لك شنو وقع لي. كاين واحد النوع ديال العنف، دونك هذا هو لو كونسونطمون. دوزيام كونديسيون بالنسبه لهاد لي كونديسيون دو ريسبكتي لي كونديسيون جينيرال اللي هما كونديسيون اسونسيال بور توت كونطرا ولا بور توت كونفونسيون، هو لا كاباسيتي. لا كاباسيتي يعني القدرة، يعني la capacité c'est lui qui exprime la volonté de s'associer. Donc les associés pour un contrat d'une société doivent disposer de la capacité et de l'intelligence nécessaire pour comprendre et en conséquence pour vouloir. À ce titre, on distingue en 3 cas des capacités. يعني دابا الكاباسيتي راه ضرورية pour tout contrat
يعني هاد الشخص خصو يكون كابابل، عنده القدرة، يعني تكون عنده لا كاباسيتي و لانتيليجونس باش يفهم لوبجي ديال لو كونطرا، باش يقدر انه يكون اسوسي. ماشي يجيب لي باغ اكزومبل واحد الشخص اللي هو مثلا حمق ولا شي مينور ودخلوا معنا في الكونطرا ديال لاسوسيتي، دونك انا ما كتقبلش. دونك بالنسبه لهاد لي كاباسيتي كنلقاو 3 كا. كاين دي زانكاباسيتي تراديسيونيل اللي هو لو مينور. لو مينور ايمانيسيبي، راه كاين دي كا اللي واخا ما كاينش لا كاباسيتي ولكن هاد البيرسون اللي هو كابابل هادو كنسمو لي ديروغاسيون. واخا بيرسون انكابابل يقدر يكون اسوسي. مثلا لي زانكاباسيتي تراديسيونيل par exemple de la société anonyme ou la SARD, les mineurs peuvent participer aux sociétés dans lesquelles les associés n'ont pas la qualité de commerçant. يعني أن les associés مثلا واحد الشخص اللي هو مينور يعني ماشي كابابل يقدر يكون اسوسي في لي سوسيتي اللي ما محتاج ماشي ضروري فيهم لا كاليتي دو كوميرسون، بحال لا سوسيتي انونيم، بحال لو ساغل بحال لي سوسيتي اون كومونديت. ولكن بور لو سوسيتي اون كومونديت غير لي كومونديتير ماشي لي كومونديتي. aussi qu'il les incapacités liées à la compatibilité. يعني la compatibilité يعني il est interdit à certaines professions d'exercer une activité commerciale. شي ديجا هضرنا عليه من هضرنا على الكاليتي دو كوميرسون بحال لي زافوكا بحال لي فونكسيونير بحال لي اركيتكت. هادو ne peuvent être commerçants يعني ما يقدرش يكونوا commerçants يعني associés société des personnes aux sociétés en commandite. ولكن société en commandite غير إلا كانوا commanditaires ماشي commanditaires، ولكن هادو يقدروا يكونوا des associés ولا des actionnaires في les sociétés اللي ما كتحتاج لا كاليتي كوميرسون بحال société ساغل بحال société anonyme بحال société en commandite. ولكن société en commandite soit simple ou soit par action, c'est pour le cas de commanditaire. Et enfin, qu'il y a les interdictions. Les interdictions, les étrangers ne peuvent exercer une activité commerciale que lorsqu'ils sont menés d'une autorisation spéciale. يعني أن les étrangers ما يقدرش يديروا واحد l'activité commerciale حتى ما يجيبوا واحد l'autorisation spéciale باش يكون عندهم أنهم يديروا l'activité commerciale في واحد البلاد. دابا نشوفوا troisième condition pour les conditions générales définies par l'article 2, l'objet de la société. Donc, l'objet de la société est très important pour que le contrat d'une société soit valable. C'est-à-dire, l'objet du contrat est l'activité que les contractants, donc les associés, les qui signent le contrat d'une société, ديزير رياليزي. هذا هو لوبجي ديال لوبجي ديال واحد لا سوسيتي، هو داك لوبجي دو كونطرا اللي هادوك لي اسوسي سيتادير هذاك لاكتيفيتي اللي لي كونتراكتون ديزير رياليزي. مثلا شنو بغا يديرو دابا لوبجي ديال واحد لو كونطرا ولا لوبجي ديال واحد لا سوسيتي هو إلي obligatoirement précisé dans les statuts de la société. ضروري خصو يكون في لو ستاتي دو لا سوسيتي. شنو هو هاد لوبجي ديال هاد لا سوسيتي اللي حنا بغينا نديرو، شنو هو هاد لاكتيفيتي اللي بغينا حنا نحققوها باغ لو كونطرا ديال هاد لا سوسيتي هادي. دونك هاد لوبجي ديال لا سوسيتي doit être déterminé de façon خصو يكون clair، خصو يكون possible وخصو يكون licite. خصو يكون clair possible illicite. يعني نتا نقولو كلير سيتيدير خاصو ما يكونش واحد لوبجي اللي ريفيزي يعني شي حاجه اللي مقبوله معروفه. possible يعني l'objet doit être dans le commerce pour pouvoir être acheté, loué et vendu. يعني ان هاد لوبجي خاصو يكون ولا الاكتيفيتي خاصها تكون في الكوميرس ما تكونش حاجه اخرى. ليسيت
L'activité réelle de l'entreprise ou de la société ne doit pas être contraire à l'ordre public ou au bon mœurs. بحال الكونتربوند خصني ما تكونش شي حاجه ديال الكونتربوند ولا شي حاجه اللي مقبولاش par l'ordre public. Donc هادو pour troisième condition. Quatrième condition, la cause de la société. La cause de la société est très importante. La cause ou le motif, la raison qui pousse les associés à contracter. شنو هو داك الدافع، شنو هو داك السبب اللي خلانا هاد الاشخاص يديروا هاد لو كونطرا باش يديروا لا كونستيتيسيون ديال هاد لا سوسيتي. بحال لوبجي. هاد لا كوز خاصو يكون بوسيبل، شي كوز اللي هو بوسيبل، شي حاجه اللي هي بوسيبل، شي حاجه اللي كيتقبل العقل. بوسيبل خاصو يكون ليسيت، ما يكونش شي كوز اللي هو ضد لوردر بيبليك ولا ضد الاخلاق ولا العادات ولا شي حاجه. خاصو يكون غيال، شي حاجه اللي هي حقيقيه. دونك هذا بور شرحت لكم اليوم. واخا هادشي شويه ديطيت فيه، نحاول اني ندير دي فيديو بزاف باش تفهموا، حيت هادشي تري امبورطون. اليوم درت لكم غير على الكونديسيون الاول ديال الفالابل فاليديتي ديال واحد الكونطرا اللي هو ريسبكتي لي كونديسيون جينيرال défini par l'article 2 ديال الدروا دي زوبليغاسيون اي دي كونطرا. بالنسبه للفيديو المقبل غنهضر لكم على دوزيام تيب ديال لي كونديسيون اللي هو كيما قلت لكم contenir les 4 éléments spécifiques des contrats. غنهضروا عليهم اللي هي pluralité des associés, mise en commun d'apport, recherche des bénéfices et contribution aux pertes, aux volontés de collaboration des associés. Donc هادشي كلشي غنهضر عليه الفيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم والى اللقاء.